بهية سمير اسمع واخذ كرسي كثر ما يعتلي او خلى عيش بظلم بليل العسير وبعد ابعد عني اصحاب وهلي بس دخليني اطب سوق الشبير وصل واتمشى وصاب حضرت عليه خسر كل من بحذر ما تمسك وتضعضع كل كيان الافلاك والاملاك افرح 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 هلا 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 هاي الافلاك لا صعب لنا واحد غير هذا النبي صلى الله عليه وسلم هاي الافلاك والاملاك تبع يا حيدر هاي الافلاك والاملاك هاي الافلاك والاملاك تبع يا حيدر اي هذا يوم البيعه واحنا لجلك شيعه هذا يوم البيعه احنا لجلك شيعه هاي الافلاك والاملاك تبع يا حيدر احكي ما اسمع صوت هاي الافلاك والاملاك تبع يا حيدر هذا يوم البيعه واحنا لجلك شيعه هذا يوم البيعه واحنا لجلك شيعه هاي الافلاك والاملاك تبع يا حيدر بالغدير اختارك الله وهذا كان الواقع والصحابه هناك حضرت بالخلافه تبايع بالغدير اختارك الله وهذا كان الواقع والصحابه هناك حضرت بالخلافه تبايع انت اول يا علينا وما نحسبك انت اول يا علينا وما نحسبك انت اول يا علينا وما نحسبك ما نحسبك ما نحسبك انت اول يا علينا وما نحسبك رابع وبخطى دربك يا حيدر نبقى احنا نتابع نبقى وياك وجيناك يا طالع خيبر نبقى وياك وجيناك يا طالع خيبر امرك احنا نطيعه هذا يوم البيعه امرك احنا نطيعه هذا يوم البيعه هاي الافلاك والاملاك تبع يا حيدر هاي الافلاك والاملاك سمعني هاي الافلاك والاملاك تبع يا حيدر هذا يوم البيعه واحنا لجلك شيعه هذا يوم احنا لجلك شيعه هاي الافلاك والاملاك تبع يا حيدر انت قائد نولينا وهذا امر من السماء بالغدير الهادي نادى بعد حماي الحمى بعد حماي الحمى انت قائد نولينا وهذا امر من السماء بالغدير الهادي نادي بعد حماي الحمى والفلك هذا تكون من علي ومن فاطمه من علي من علي ومن فاطمه ليه واللي ما يضايع اميره من عسب عين العمى من عسب عين العمى من عسب نسيناك تبعناك يا درب الاخره نسيناك تبعناك يا درب الاخره والعهد من بيعه هذا يوم البيعه والعهد من بيعه هذا يوم البيعه وهاي الافلاك والاملاك تبع يا حيدر هاي الافلاك بعد هاي الافلاك والاملاك تبع يا حيدر هذا يوم البيعه واحنا لجلك شيعه هذا يوم ويا الحج ويا شوف شلون حماس الله يحبك حج هذا حماس الحيدري والله العظيم اذا عندك حاجه افرح من كل قلبك وهذا يوم البيعه واحنا لجلك شيعه هذا يوم هذا يوم البيعة واحنا لجلك شيعة هذا يوم البيعة
لجلك شيعة هاي الافلاك والاملاك تبايع حيدره. بلغ الهدى الرسالة بالغدير على الملا قالهم تطيعون بعدي بس علي عقد الولا بس علي عقد الولا بس علي. بلغ الهادي الرسالة بالغدير على الملا قالهم تطيعون بعدي بس علي عقد الولا بس عليه بس عليه عقد الولا. لبسك تاج الخلافة وتاجك اللي لحله لبسك تاج الخلافة وتاجك اللي لحله تاجك اللي لحله تاجك اللي لحله تاجك اللي لحله تاجك افرح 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 هلا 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 لبسك تاج الخلافة وتاجك اللي لحله انت عنوان الامامة وفيك تحدي القافلة بيك تحدي القافلة. هاي ابو حسين ضو العين يا ساق الكوثرة هاي ابو حسين ضو العين يا ساق الكوثرة. حكمك وتشريعه هذا يوم البيعة حكمك وتشريعه هذا يوم البيعة. وهاي الافلاك والاملاك تبايع حيدره هاي الافلاك والاملاك تبايع حيدره. هذا يوم البيعة احنا لجلك شيعة هذا ايدك كسر هذا يوم البيعة احنا لجلك شيعة. هاي الافلاك والاملاك تبايع حيدره. شيعتك للحشر تبقى